السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ديثناتو زاري نبي يوي جمعة ملائكة لنقراتو. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة وليلة الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه، فإنه من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. نبيات صلى الله عليه وسلم حديث لا يمنالو الجمعة ليلتنا الجمعة قلبا ميهونو جزي بأني لا يبزتاتو صلواتنا أوردو بأني لا أندتن صلوات لا ورد سو الله برسولاي 10 صلواتنا يورد لتال بلال. صحابوش طيقواتشو كيف نصلي عليك يا رسول الله رواتشو أنتو يا الله ملكتين يا هو انديت نو برسولاي صلوات من نوردو بلو طيقواتشو. قال النبي صلى الله عليه وسلم: قولوا اللهم صل وسلم على نبينا محمد. نبي صلى الله عليه وسلم من رواتشو انديه بلو اللهم صل وسلم على نبينا محمد بلاتشو بلو نقراتشو. አምላካችን አላህ ሆይ በነቢያችን ሙሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ላይ ውዳሴህንና ሰላምህን አስፍን ማለት ነው። ይህን ቃል ደጋግማችሁ በሉ። አሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ።